واليوم غنتعرفوا على طريقه تحضير الحلزون اللي تيجي من ألذ ما يكون. اول حاجة كنديروه في طنجره ونديرو معاه النعناع باش كيطلق كاع داك الوسخ اللي فيه. كنغطيوه بشي حاجة كتدخل الهواء ونخليوه ليلة كاملة. من بعد كنغسلوه مزيان ونصفيوه ونعاودوا هاد العملية 4 المرات. المرة الخامسة كنديروا عليه الملحة ونخليوه ربع ساعة، ومن بعد كنغسلوه مزيان ونصفيوه ونعاودو نشلوه 2 مرات. كناخدو العشوب دغلال اللي كيتباعوا عند العطار، غتلقاوهم مكتوبين بالتفصيل اسفل الفيديو. كنديروهم في شي منيدل، انا ما عنديش، خديت غير هاد الفاصمه ودرتهم فيها. وفي طنجره كنديروا الماء الكافي، كنضيفوا العشوب والملحه ونخليو الماء يغلي مزيان. عاد كنضيفوا الحلزون وكنقولوا بسم الله الله اكبر. كنخليوه يطيب على عافية مهيله، وها هو وجد. هاد المريقه ديالو هي دواء البرد، غنية بالبروتينات والفيتامينات. سجلوا عندكم الوصفة وبالصحه والراحة.